أول يوم لك شغل بسوريا بالورشة؟ مكتوب على حائطنا الشغل. هاتولي شغل. عمي ايش هي ورشة إلا كافيتيريا، لا في نظافة ولا في ثقافة يا زلمة. ايش هاد يا زلمة؟ حمودة معك قداحة؟ ايش لك بالقداحة اخوي؟ هي ورشة لتلب. يا ايش قدك حساس وزلمت يعني؟ لك بدي ادخن اخوي مشان اعبي راسي. لا اخوي اذا دخنت بصير ريحة الشغل دخان. يا ايش قدك حساس؟ انتو جماعة تركيا كلكم هيك؟ معلم بعدين صارت الساعة 1، ليش لهلا ما جبتوا لنا غدا؟ ابوي غدا مين والناس نايمين؟ معلم معلم ابو علي، جماعة تركيا هدول هيك، لا تؤاخذنا، بكره بنوصيلك على منسف. ابوي هون مو مثل تركيا، هون سوريا، نص ساعة استراحة غدا وبتجيب غداك معك. لعمى عن جد الحكي؟ طب اخوي الدوام من ايمت لايمتى؟ معلم ابو علي ما حكيت له ليش الدوام عندنا هون من 9 ل 9، وجوز اليوم في اضافي ل 12. العمى ايش الحلال؟ طب استراحة الساعة 10 وال4 ما شفتهم انا. هدول ممنوعات عنا. العمى اذا طلع هذا الحكي صحيح، انا ليه جيت على سوريا ولا انت حالي هاللعبة؟ الله لا يوفقني. العمى اكل صواب على راسه، اعطينا قداحة ابو علي يا بوبو.